سيادنا السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في قناتكم إيناس بوبكري. هاد الحلقة غادي نخصصها الإجابة على التساؤلات الأكثر رواجا على الصفحة ديالنا، سواء عبر مختلف وسائل التواصل الاجتماعي، سواء اليوتيوب إيناس بوبكري أو في الانستغرام أو في لاباج اوفيسيال في الفيسبوك بنفس التسمية. اول حاجه وقبل كل شيء غادي نجاوب على السؤال ديال القناه ولات فيها بعض الفيديوهات باللغه العربيه، فنظرا للتراوج بعض الناس جدادين معنا في القناه اللي من دول عربيه اخرى، اللي ما كيفهموش فورسيمون الدارجه المغربيه ديالنا. الفيديوهات اللي غادي يكونوا عامه بحال مهارات البيع، فنون البائع المحترف، الى ما غير ذلك من المواضيع العامه، فغادي نديروهم باللغه العربيه لكي تعم الفائده للجميع. اما المواضيع اللي غادي تكون عندها علاقه بالمملكه المغربيه ديالنا، عندها علاقه بالقانون ديالنا، عندها علاقه بالجديد ديال المغرب للمقاول ولا المقاوله، فهادوك غادي نديرهم بالدارجه المغربيه. نبداو على بركه الله بالسؤال الاول اللي هو ايناس شنو هما الوثائق المطلوبه بالنسبه لذاك الكريدي ديال المقاول الذاتي. فإلا عقلتوا الناس الوفيين معايا في القناه، فاش كانت لجنه اليقظه هضرات على داك الكريدي ديال المقاول الذاتي، فداك النهار حطيت لكم فيديو قلت لكم اودي كخبر جديد ها شنو كاين على ما يتم التفعيل في 27 في الشهر، على ما يتطلق لا بوسيبيليتي عند الابناك باش يسيزيو هاد لي دوسي هادو. فدابا بما ان هذا الشيء فعل، غادي نديروا الاجابه التامه على الوثائق المطلوبه. فاول شيء كيكون خاصكم بطبيعه الحال لاكارت ناسيونال، ثاني شيء كيكون خاصكم لاكارت ديال المقاول الذاتي، وثالث شيء كيكون خاصكم الديكلاراسيون الاخرى ديال 3 شهور الاخرى، نوطامون 30 في شهر 4 الديكلاراسيون الاخرى، وخاصكم الروسو ديال الخلاص ديال الديكلاراسيون الاخرى. يا اما كنتو خلصتوا اونلاين فكيكون عندكم هذاك الروسو مود دو بايمون اونلاين، او لا مشيتوا للبوسطه وخلصتوا تما فكيعطيو لكم ديك الورقه ديال الخلاص ديالكم. هادو فيما يخص الوثائق. وهنا غادي نعطي لكم نجاوبكم على التساؤلات ديالكم، وكذلك نعطيكم النصائح في هذا الاطار. كاين بزاف ديال الناس اللي سولوني حنايا ما كنديكلاريوش كاع بمره، ملي شدينا هاد البطاقه ديال المقاول الذاتي ما عمرنا ما ديكلارينا. فهنايا غادي نعطيكم بعض السلوكيات الحسنه في هادشي ديال المقاول الذاتي. خاصك تعرف بعدا اولا وقبل كل شيء ان الديكلاراسيون في المقاول الذاتي كتكون كل 3 شهور. فاش يوصل لك داك الشهر المعني بالامر قبل 30 في الشهر خاصك تكون ديكلاريتي، 29 في الشهر ولا 30 في الشهر خاصك تكون قضيتي غرض وديكلاريتي. الا ما ديكلاريتيش فكتكون واحد الغرامه ديال 100 درهم كتسمى بيلانيتي دو غوطار، بيلانتي ديال التعطيله اللي درتيها بما انك ما ديكلاريتيش في الوقت، 100 درهم. فهنا يا اخي المقاول ولا اختي المقاوله حاولوا انكم ديكلاريو، ما تبقاوش تخليو هذوك لي بيناليتي يتجمعوا عليكم. هذه من جهه. بزاف ديال الناس يقولوا لي واختي ايناس انا ما خدمتش كاع في ديك 3 شهور، ما كانش عندي الحركه، اش غادي نديكلاري؟ ديكلاري في الوقت وديكلاري زيرو. هذا اللي عندك، اللهم ديكلاري زيرو وتخلص ديك 10 دراهم ديال لي مود دو جيستيون هذا، ولا ما ديكلاريش كاع وتجيك ديك 100 درهم ديال بينالتي ديال الروطار. داكوغ، متفقين بالنسبه لهذه القضيه. بالنسبه للقضيه اخرى، كاين بزاف ديال المقاولين كيقول لك شوفي انا اصلا هذا المقاول الذاتي وهذه البطاقه كاع ما خدمتش بها، انا حاطها في جيبي ولكن كاع ما خدمتش بها. زعما شنو غادي نقول لكم بالنسبه لهذه القضيه هذه؟ نعطي لكم مثال اعتباطي، مثال مجازي اعتباطي. فحال دابا الا مشيتي دوزتي انت البيرمي ديالك، دوزتي البيرمي، خديتي البيرمي ديالك، خرجت لك البطاقه ديال البيرمي، راك دايرها في جيبك. منين كدوز البيرمي على اساس باش تنجح راك كنت قريتي الشروط ديالو، قريتي القوانين ديالو، قريتي ما لك وما عليك الى ما غير ذلك. شي نهار كنتي مقاري في شي بلاصه اللي ما خصكش تقاري فيها، واقف مقاري جا دق عليك البوليسي قال لك اودي راه عندك واحد الغرامه خاصك تخلصها لي. علاش؟ انا اصلا ما محركش، انا اصلا ما رانيش نرولي بالطوموبيل، اصلا ما محركش، علاش غادي نخلص هاد العلامه؟ غادي يقول لك شوف راه كاينه هنايا العلامه ديال ما خاصكش تقاري هنايا،
خرج لي الوريقات ملي كتخرجهم كتكون عندك ديك البطاقه ديال البيرمي ديالك. فعلاش قلت لكم هذا المثال الاعتباطي هذا؟ ها هو ما محركش ماشي كيرولي بالطوموبيل ولا مواقف، ولكن اون فوا كيخرج ديك البطاقه يعني له حقوق وعليه واجبات. كاين واحد القانون اللي يجب احترامه، وبالتالي هنايا لا ما يمشوز نفس الهضره على المقاول الذاتي. ملي درتي المقاول الذاتي النهار الاول عارف باللي غادي يكون عندك لي سيو ديالك، عارف باللي غادي تكون عندك الباطون ديالك، عارف باللي تقدر تخرج الكاشي ديالك، عارف باللي في بلاصه الا طلب لك شي واحد الفاكتوره في بلاصه ما كنتي تمشي تشريها ب 20% من المونطون ديال لا فاكتور والبورسونتاج يختلف على حسب الحالات، دابا غادي يكون عندك لا فاكتور بسميتك تخرجها. كاع هادو امتيازات علاوه على امتيازات بحال هكا ديال لي كريدي، امتيازات بالنسبه للناس. هاد الاونه هادي راه بزاف ديال يعني الماركات ديال الويفي داروا لكم هادشي ديال امتيازات بالنسبه للناس اللي عندهم مقاول ذاتي الى ما غير ذلك من دون ذكر الاسماء. فهنايا يعني كيف ما كتمتاز بهاد الامتيازات هادو كتستافد منهم، كيف ما لك عليك واجبات كل 3 شهور قبل 30 في الشهر. ما تهاونش وما تكاسلش، كل 3 شهور غادي تمشي ديكلاري. خدمتي يا سيدي ديكلاري داكشي اللي خدمتي به، ضريبه جد رمزيه 0.5% في التجاره و1% في الخدمات. ديكلاريتي 8000 درهم، 1% غادي تجيك 80 درهم ديال الضريبه، ماشي كل شهر، على 3 شهور 80 درهم غادي تخلصها على 3 شهور. مثلا ديكلاريتي 8000 درهم وانت في التجاره غادي تخلص 45 درهم على 3 شهور. فهمتيني كيفاش؟ فكنفضل انني نديكلاري ونخلص مثلا 45 درهم على 3 شهور، ولا ما نديكلاريش ونخلي داكشي يتجمع ليا 100 درهم في 100 درهم بينانتيه ديال الروطار، وحتى كنجي ندخل واحد النهار كنلقى داكشي متراكم عليا. هذه من جهه حنا هضرنا عليها ووضحناها كما يجب. الجهه الثانيه اللي غادي نهضر عليها هي الديكلاراسيون. كاين مجموعه من المقاولين اللي الحمد لله مسك عليهم سيدي ربي خدامين كيخرجوا بديك المقاول الذاتي، كيخرجوا بها الفاكتوره، دايرين بها الكاشي، دايرين بها كلشي. فاش كيجيو لا ديكلاراسيون ديما كيديكلاريو زيرو. يعني مثلا البطاقه عنده 3 سنين وما عمرو ما ديكلارا يعني شي حاجه في ديك البطاقه. ايوي دابا هانت غير عقليا هانت ريزوني معايا، ديما ديكلاري 0 وانت خدام زعما ماشي ما خدامش. 0 شنو كيعني هذا الشيء؟ يعني انك ما خدامش، يعني انك زعما والو، القضيه ميته كما نقولوا. فبالتالي حتى هذا الشيء راه كيأثر على مستقبلا الا بغيتي شي حاجه، فهمتي، طلبات الى ما غير ذلك. فبالتالي نحاولوا اننا نكون نعكسوا شويه الواقع ونديكلاريو، وما نبقاوش ديما نديكلاريو ديك 0. فهمتيني كيفاش؟ نديكلاريو الواقع ونعكسوا الواقع الى ما غير ذلك باش نعاونوا في الدوسيه ديالنا. هذه من جهه. نشوف واش ناقصاني شي حاجه اخرى في هذا الاطار. دونك لي ديكلاراسيون هضرنا عليهم، الوثائق المطلوبه بالنسبه للكريدي ديال المقاول الذاتي تكلمنا عليهم. نمشيو دابا للنقطه الثالثه من الاسئله اللي كتخليوها لي في التعليقات. سولتوني بزاف على ضمان اكسجين بالنسبه لنسبه الفائده اللي فيه لو تو دانتيغي. فنسبه الفائده ديال ضمان اكسجين هي 4%. خاصك تكون كليان، خاص تكون يعني فاتح حسابك في لا بنك. خاص حسابك يكون مروج، لحقاش هو ضمان اكسجين كما قلنا اسم على مسمى اكسجين. يعني خاص الشركه ديالك تكون تخنقات بسبب الازمه، بسبب كورونا تخنقات. فبالتالي كيجي هذا الضمان اكسجين باش يعاونك، يعني يعاونك بالنهوض والتعامل مع هذه الازمه هذه. فبالتالي باش تعكس ان الشركه ديالك تخنقات وتاثرت بالازمه، خاص يكون كان عندك واحد الحساب. هذاك الحساب يكون مروج، ماشي تكون ناسيه. يعني يكون الحساب سنين وسنين كتقول ايوا راه عندي الكونط مفتوح، ولكن تلقاك نتايا 3 سنين ولا 4 سنين ولا كاع 7 سنين. راه كاين هاد الحالات هادو انا كنعرفهم، ما كاين يعني ناسيين الحساب ديالهم، ما كاينه حتى شي حركه. يعني خاص الواحد هادو حتى هما سلوكيات حسنه. كيف ما هضرنا على الديكلاراسيون في المقاول الذاتي، يعني نديكلاريوها في الوقت، ما نخليوش داك البلانتيات يتجمعوا لينا، نديكلاريو الواقع ماشي ديما ديك 0. يعني اتقبل ان كانت 0 في الاول ما كنتيش خدام ولا، ولكن منين تحرك شويه القضيه وزعما القضيه
تزيان وتزهى ديكلاريو الواقع. هنايا نفس الشيء بالنسبه للحساب البنكي. ف يعني السلوكيات الحسنه كذلك هو انك تعكس الرواج البنكي ديال التجاره ديالك ولا ديال الخدمات ديالك في الحساب ديالك. ديك تدخل خرج راه عندك لاكارت كيشي ديالك، وقفتي على الفلوس الله يجعلك توقفتي عليهم في 3 الصباح كتمشي للكيشي كتسيري فليساتك. ولكن الكونط بونكار ديالك تحاول ما امكن انه يعكس يعني النشاط ديالك ما امكن. فهذا بالنسبه لضمان اكسجين. سولتوني على الوثائق المطلوبه بالنسبه لضمان اكسجين. الا كنتي غادي تطلب قل من 20,000 درهم فالموديل 7 سجل التجاري ديالك. الا كنتي اكثر من 20,000 درهم ف يعني كيخص الموديل 7 سجل التجاري ديالك، وكيخص كذلك الديتاي ديال لي شارج. حنا قلنا بلي ضمان اكسجين يتعلق بالكراء، الماء والضوء، الاجراء ولا دوك العمال اللي خدامين معاك الى ما غير ذلك، لي صالير ديالهم على طول دوك 3 شهور ديال الازمه. فبالتالي كدير واحد الديتاي ديالهم شحال مجموع عليك بالنسبه لطول مده الازمه، حتى هو من خلال الجدول ديتايي ها شحال في لا ماس سالاريال يعني الاجراء، ها شحال في الماء والضوء، ها شحال في الانترنت، ها شحال في الكراء الى ما غير ذلك من يعني لي شارج ديكسبلواتاسيون ولا يعني الاعباء الضروريه والمتعلقه بنشاط الاساسي ديال الشركه. غادي نمروا دابا للسؤال الرابع اللي طرحتو عليا بزاف في التعليقات واللي حتى هو كان متكرر بزاف. اختي ايناس، عندي مشكل ديال الشيك بدون رصيد، واش هاد الشيء يقدر ياثر لي ايفونتويلمون على واحد الدوموند ديال الكريدي ديالي، واشنو خاصني ندير في هاد الحاله؟ طبعا يعني الشيك بدون رصيد الا كنتي ديجا يعني قدمتيه لشي كليان ولا هذا وجا عندك ان بيي، فخاصك تعدل هاد الامبيي ديالك باش تبقى يعني بحال السيره الذاتيه ديالك تبقى كلين، تبقى نقيه كما نقولوا. ففي هذا الاطار يعني كتمشي كتسترجع الشيك من عند الكليان ديالك، من عند الشخص اللي عطيتي له الشيك كتسترجعو، كتمشي للبنكه كتخلص عليه واحد البورسونتاج وكتدي ديك الورقه ديال الخلاص اللي عطاتها لك البنكه كتديها لدار الضريبه باش تعدل وتسوي الوضعيه ديالك، وما كيبقاش داك الشيك بدون رصيد يعني داير لك واحد البقعه سوداء في الدوسيه ديالك على اساس انك انت عطيتي في واحد الزمان واحد الشيك ما فيهش الرصيد، اللي هي بطبيعه الحال مساله غير قانونيه بطبيعه الحال. فالناس اللي عندهم هذا الشيك بدون رصيد يمشيو يجيبوا الشيك ديالهم من عندك الشخص المعني بالامر، يمشيو للبنكه يعني ديالهم اللي وقع فيها هذا المشكل ديال لامبيي، يخلصوا ديك النسبه المعنيه بالامر، ياخذوا من عند البنكه الورقه ديال الخلاص ديال داك الشيك ويمشيو لدار الضريبه يسويو الوضعيه ديالهم ويعطيو لهم ديك الورقه باش يبقى كما قلت لكم الدوسيه ديالهم نقي. غادي نمشيو دابا للسؤال الخامس اللي جاني، هو واش المقاول الذاتي يقدر يكون عنده اسم تجاري؟ فايه الجواب هو صحيح، المقاول الذاتي يمكن يكون عنده اسم تجاري، ما عليك غير توجه للمركز الجهوي للاستثمار لو سونتر ريجيونال دانفستيسمون ديال الجهه ديالك فين ساكن، وكتشري واحد الشهاده سلبيه او لا ان سيرتيفيكا نيجاتيف، وهذاك الاسم التجاري ديالك كيولي ديالك، هو ما يشكل الهويه التجاريه ديالك والسميه ديالك. ويمكن لك ديرو سولني السيد واش نقدر نديرو في واحد لاباج فيسبوك ديالي باش تبقى ديك الهويه ولا ديك البصمه تبقى يعني عندها واحد الطابع ديال الاستمراريه، فهي يمكن لك دير صفحه في الفيسبوك بداك الاسم. ارانا دابا كاين السؤال السادس، بزاف ديال الناس سولوني على انطلاق وسولوني على جوستومون سولوني على انطلاق. ف استغلوا هذه الوضعيه ديال الكونفينمون او الحجر المنزلي باش تعدلوا دراسه الجدوى كما يجب على ما يدوز هذا الشيء ان شاء الله. استغلوا هذه الوضعيه باش تعدلوا دراسه الجدوى ديالكم. راني خليت لكم جوج ديال الفيديوهات في القناه على دراسه الجدوى وكيفيه اعداد دراسه الجدوى. الفيديو الاول هو كان فيديو ديال الشرح، يعني كما قلنا دراسه الجدوى فيها جوج ديال الاجزاء، الجزء ديال الشرح ديال المشروع وحامل المشروع ومتطلبات المشروع ونقاط القوه ونقاط الضعف الى ما غير ذلك، والجزء الثاني ديال الدراسه الماليه. راني مخليه لكم جوج ديال الاجزاء غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف لتحت، ما عليكم غير تكليكيو عليهم وتحاولوا تتبعوا دوك المراحل ودوك الخطوات اللي عطيت لكم. بزاف ديال الناس اللي كيكتبوا لي واش تقدري يعني تشوفي معنا دراسه الجدوى الى ما غير ذلك، مرحبا على الراس والعين. انا كنخلي لكم الايميل ديالي في صندوق الوصف inaboubkri@gmail.com. صيفطوا لي يعني صيفط بعدا شنو غادي نقولوا،
تفرجوا بعدا الفيديوهات ياك، يعني علاش التكوين ديما كاين التكوين وكاين التطبيق. تفرجوا بعدا الفيديوهات، سمعوا بعدا المراحل اللي كاينين، حاول طبق بعدا، دير واحد ليسي اولي، تعريف بحامل المشروع، عرف براسك، تعريف بفكره المشروع، كتب لي فكره المشروع، نقاط القوه في المشروع كتبهم لي، نقاط الضعف، المنافسه، دراسه الفورنيسور مع من غادي تتعامل الى ما غير ذلك. وجد لي بعدا واحد الماده خام اوليه وصيفطها لي، وديك الساعه على الراس والعين مرحبا. يعني اي ريكومونداسيون ولا اي تحسينات او تعديلات يعني انا راه الاشاره. النقطة السابعة اللي سولوني عليها في التعليقات هي كيفية إعداد شركة صاغل. إيناس اختي إيناس تكلمتي لنا بزاف في القناة ديالك على المقاول الذاتي، وبغينا نعرفوا كيفاش نقدروا نعدلوا شركة صاغل. فهنايا يمكن لك انت كشخص تتجه للمركز الجهوي للاستثمار وتتبع يعني ما يسمى بالشباك الواحد، تتبع ليتينيغير ديالو، المراحل ديالو كامله، وتعدل ورقاتك ديال الشركه. او لا يمكن لك انك تكون في هذه المهمه الفيديسيال ديالك ولا الكونطابل ديالك اللي في غضون سيمانه جوج سيمانات ماكسيموم كيعطي لك ورقات ديال الشركه ديالك. فبطبيعه الحال الشركه كيكون يعني مميزه بشهاده سلبيه حتى هي، يعني الاسم ديال الشركه كتكون كتميز بلي ستاتيو او ما يسمى القانون الاساسي ديال الشركه. يعني شكون اللي عنده البوفر انه يسني، راه هذاك القانون الاساسي جد مهم حتى هو. شكون اللي عنده البوفر انه يسني، شكون اللي واش السينياتور الا كنتو نتوما مثلا جوج شركه، واش غير اللي جاي يقضي ولا خاص تكون سينياتور يعني مجموعه كونجوانت ولا سيباري. على سبيل المثال شكون هو الجيرون ديال الشركه، فين كاينه الشركه، الى شنو هي لاكتيفيتي ديالها، كل اسوسي شحال شارك في الكابيتال، في راس المال الى ما غير ذلك. فهاد لي ستاتيو جد مهمين. بطبيعه الحال الشركه كتكون عندها لا باتون ديالها اللي كتكون 5 سنين الاولى معفيه منها، يعني وكتكون عندها لافيلياسيون لا سي ان اس اس، وكيكون عندها الاشهار اللي كيتبوبليا في لو جورنال دانونس ليغال. ما بغيتش نتعمق بزاف في هذا الموضوع، عطيت لكم غير همسات. مازال ان شاء الله غادي ندير واحد الفيديو خاصه في القناه على هذا الموضوع اللي يكون ديطايي وكما يجب. فنتمنى انني نكون عطيت لكم باش ما نطولش عاوتاني بزاف عليكم لمسات اساسيه بالنسبه لاغلب التساؤلات ديالكم. يعني غادي نبقى هاد القضيه ديال الاسئله اجوبه، غادي نبقى نجمع الاسئله ديالكم، وكل مره ان شاء الله نحاول نجاوب على ان ماكسيموم دو كيسيون في شي فيديو هكا لكي تعم الفائده للجميع. شكرا على الثقه الدائمه ديالكم، دمتم متالقين. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. الى عجبكم المحتوى وجاكم هادف وبناء ما تنساوناش الله يعطيكم السر لايك، لحقاش اللايك ديالكم كيشجعنا وكيدعمنا اننا نعطيو الجديد والكثير. شير، بارطاجيو الى كتشوفوا ان هادشي مفيد، بارطاجيو مع صحابكم وصحاباتكم. والى اللقاء في فيديو مقبل.